عليكم ورحمة الله وبركاته. انا عارفك داخل من ال miniature، شفتي العنوان. كنا عارفين ان اللاعب براده توفى دابا شي تقريبا نقول جاية لسيمانه. اليوم تم الدفن ديالو، تمت الجنازة ديالو دوار عبد الله، اقليم تنغير، بحضور مسؤولين كبار منهم العمل بزاف ديال الناس. عارفين ان براده السبب اللي توفى، ان لاحوا بعض المصادر الصحفية انه توفى بسكته قلبية وما كانش يعاني من حتى المرض هذا. قول تقريبا نقول لكم انا الاجل توفى، الاجل جا وقته، ما كاين لا هادي لا هادي، غير السبب اللي تيكون. المهم نتمنوا من الله يجعلهم من اهل الجنة والله يرحمه، الله يرحمه. كلنا غنموتوا اخوتي. وعزيز براده من 2011 2015 لعب في فرق كبار، هو طيب، كيعاودوا عليه الناس اللي قراب ليه، هو كيدير الخير شحال من الخير، بالستراق ما تيبغيش يبين. والله يرحمه، الله يرحمه. انا والله الا بقى فيا، بالله بقى فيا بزاف ملي سمعت الخبر ديالو، تألمت بزاف لانه باقي صغير وباقي عنده طموح، باقي السنوات قدامه، باقي يدير مدرب. ولكن للاسف تعازينا حارة عائلة الفقيد عبد العزيز براده، تعازينا حارة. اليوم كان مات في فرنسا وجابوه للمغرب في اقليم في تنغير، دوار عبد الله اللي تم الدفن ديالو. اخوتي هذا هو قدر الله، انا لله وانا اليه راجعون.